مين عارف قدره علشان يا حبيبي نضيع يوم في البعد. ليه ده زمان كان اللي يشوفنا يحلف بحياتنا وإن احنا لبعض. مين بيعيش أكتر من عمره، مين عارف قدره علشان يا حبيبي نضيع يوم في البعد. ليه ده زمان كان اللي يشوفنا يحلف بحياتنا وإن احنا لبعض. ازاي بنضيع من روحنا واحنا موافقين بالساهل؟ لو مش هنخاف على روحنا في الدنيا دي ايه يستاهل؟ ايامنا ساعات وتفوت ويا اما نعيش يا نموت. ازاي ساكتين؟ ازاي مستاهل لو مش هنخاف على روحنا في الدنيا دي ايه يستاهل؟ ايامنا ساعات وتفوت ويا اما نعيش يا نموت. ازاي ساكتين؟